طبعا الحين دخلنا على منطقة الانفجار بالضبط، المحطة. شوفوا الأشعة، الأجهزة حقت الأشعة حقتنا جالسة تصيح، تقول هنا الإشعاع عالي، الإشعاع عالي. تسمعون صوت الأشعة؟ الأجهزة الحين قامت توطوط، يعني انتبه، انت الحين دخلت في منطقة الأشعة الحادة. طبعا هنا الأشعة عالية، كل الأجهزة جالسة تصيح، أجهزة الأشعة. تسمعون؟ هنا منطقة الإشعاعات عالية مرة. شوف الأجهزة الحين تصيح، تقول لك أنت في منطقة إشعاعات عالية. طبعا هنا الأشعة المفاعلات كانت 4 مفاعلات نووية، وكانوا ناويين يسوون 6 مفاعلات تصير الأكبر على مستوى العالم كله. جهزوا ال4، الخامس أولموست كان ريدي، يعني يقول لك الخامس كان جاهز، يعني أولموست جاهز، وكانوا ناويين يسوون السادس، ولما انفجر الرابع توقف المشروع في هذه المنطقة. طبعا المفاعلات هذه، هذا رقم 1، هذا رقم 2، هذا رقم 3، اللي مسكر رقم 4 سكروه عشان المفاعلات أو الإشعاعات النووية ما تتسرب وتطلع في الهواء. هذا المفاعل رقم 5 كان أولموست جاهز بيخلصونه، بس وقفوه لما انفجر المفاعل رقم 4 اللي عليه الغطاء هذا. طبعا هذه المويه والنهر هذا والقناة هذه ملوثة بالإشعاعات، يعني فمستخدمينها فقط يعني حصل حريق أو شيء يستخدمون منها الماء، لكن فعليا هذه المويه مليئة بالإشعاعات النووية. الله يلطف فينا وفيكم، يعني تسبح فيها هذه يمكن 2 3 شهر تودع. تسمعون صوت الأجهزة ما غير توطوط. انتبه، منطقة إشعاعات عالية. تشوفون هذه الإشعاعات، تقول لك الأجهزة هذه تقول لك الإشعاعات عالية هنا مرة، كل السيارة إشعاعات. حبايب الكل، احنا الآن مقابل منطقة من أهم الكوارث النووية اللي حصلت على مستوى العالم. هذا المكان حصل فيه فعليا كارثة احنا ما نتخيلها. احنا نسولف الحين من ساعة، فعليا حصل كارثة هنا نووية كانت راح توشك في كثير من دول العالم، وساهمت الدولة السعودية الله يعمرها يا رب، والكويت ودول كثير من دول العالم في إنشاء قبة إسمنتية فولاذية لتسكير هذا المكان. تشوفون هذه قبة إسمنتية فولاذية لتسكير المعمل هذا أو المفاعل النووي من تسرب الغازات. طبعا مات كثير من الناس هنا. طبعا القصة اللي أحزنتني من جد، قصة 3 شباب كان لازم ينظفون الموية أو يفتحون المفاعل، في زي الهوات أو زي الأنابيب لازم يفتحونها على أساس تتسرب الموية، تطلع الموية ويوقف التسرب الموية أو تسرب المفاعلات النووية. ودخل 3 شباب ضحوا بأعمارهم، يعرف إنه بيموت، راح نزل في الموية هذه عشان يفتح البيبات على أساس توقف تسرب الأشعة النووية إلى الماء عشان يحمي مئات الآلاف من الناس. الله يرحمهم، ماتوا خلال ساعة، دخلوا فتحوا الأنابيب وتوفاهم الله. طبعا في عهد الاتحاد السوفيتي كانوا يخبون معلومات زي كذا، ما يبغى يقول للناس اني انا صار عندي مشكلة وتتأثر الثقافة والتكنولوجيا الروسية والتكنولوجيا الاتحاد السوفيتي والتكنولوجيا النووية قدام الناس. أخفوا هذه الكارثة، ما علم واحد، قالوا ما راح نعلم أحد بشي اللي صاير. وبعد أيام استشعرت المجسات السويدية إنه في إشعاعات نووية زايدة في المنطقة، فلما اكتشفوا الموضوع هذا أرسلوا طائرات تيجي على هذا المفاعل، وجابوا فيها زي الفولاذ يقفلون المفاعل، يدفنونه بالعربي، يدفنونه.
وفعليا دفنوه. دفنة المفاعل أثرت على الموقع، سوت مشاكل في إيش؟ في المياه. لما أقول لكم الشباب الثلاثة اللي راحوا افتحوا الأنابيب أو المفاعلات حقت المويه، فهذه كارثة إنسانية نووية تعتبر من أهم الكوارث وأصعبها، توازي قضية أو كارثة هيروشيما النووية. طبعا تعد من أعلى النسب على مستوى العالم في الكوارث النووية مفاعل تشيرنوبل. طبعا المملكة العربية السعودية ودولة الكويت من أهم الدول اللي ساهمت في إنشاء وبناء هذا الغلاف. الله يعز مملكتنا في كل عمل خيري وعمل إنساني تلاقيها موجودة. يا لب العز، عز يا مال العز. ساهمنا في إنشاء هذا الغلاف الإسمنتي الفولاذي لمنع التسرب الإشعاعات النووية وحماية دول العالم الباقي كله. لبى السعودية. طبعا حبايب القلب، تأثر حوالي 8 مليون شخص بهذا الحادث، وأجهضت الكثير من النساء الحوامل نتيجة اكتشاف تشوهات في الأجنة، وأصيب الكثير ممن تعرض للإشعاع للإصابة بسرطان الغدة الدرقية، كما أن الأشجار تعرضت للإشعاع وتغيرت ألوانها وتحولت للون البرتقالي وتغيرت ألوانها. والحيوانات التي ولدت بعد الحادثة كانت تحمل تشوهات وتغيرات في أشكالها المعتادة كتغير لون فرائها. طبعا هذه واحدة من الأشجار اللي تأثرت بالإشعاعات النووية. شوفوا لونها كيف صاير، سبحان الله. طبعا هذه المدينة اسمها بريبيريت عام 1970. طبعا المدينة كانت مدينة خضراء، صارت مدينة برتقالية، وراح أوريكم الصور اللي عندها. هذه قبل الأكسيدنت، قبل الحادثة كانت شكل الصور زي كذا. وبعد الحادث صارت المدينة برتقالية. شوفوا كيف بعد 30 دقيقة من الانفجار تحولت إلى برتقالية. سبحان الله. تحولت معالم المدينة من الأخضر إلى البرتقالي. طبعا من الناس اللي توهقت في هذه المدينة مين؟ الدفاع المدني مساكين. لما حصل الانفجار جو يحلون المشكلة أو يطفون الحريق، تحولت ألوانهم إلى اللون الأسود، ما يدري أنها إشعاعات نووية. وتوفاهم الله طبعا بعد خلال 24 ساعة. كل الناس اللي جت ساهمت في الإطفاء توفوا على طول. طبعا عطوهم النوط حماة الوطن وما حماة الوطن، لكن كلهم توفاهم الله. طبعا ايام الاتحاد السوفيتي كان ما في اعلام وتكتم اعلامي، تكتموا عن الموضوع كامل عشان لا تنهز صورتهم في تكنولوجيا نووية. الاتحاد السوفيتي كانوا خطيرين. تدرون ان بعد هالحادثة ذي تم تصفية كل الحيوانات اللي كانت عايشة في هالمنطقة تحمل الإشعاعات النووية، حتى السيارة. تقول لي انتبه لا تصفيك السيارة بس يا حليلة، بس هي غام. قاعد تقول انتبه لا تصفيك السيارة زي ما صفوا الروس ضحايا الانفجار النووي. الله يحمينا وياكم. طبعا في عهد الاتحاد السوفيتي تكتموا عن السالفة عشان لا ينفضحون بين دول العالم. طبعا كان الاتحاد السوفيتي عدوه الأول أمريكا، ما يبي يطلع قدامه بالفشيلة، فتكتموا عن الموضوع ولا حتى قالوا لأهل المنطقة إنه صاير هالمشاكل إلا بعد يوم كامل. الناس كلها عايشة حياتها اليومية الطبيعية، ما يدرون إنه فيه أشعة
نووية قاتلة المدينة كاملة. الله يرحمنا برحمته. أسأل الله أن يرحمنا ويرحمكم برحمته ولطفه يا رب. تدرون إن هذا الكلب مسكين ملوث إشعاعيا؟ هو هذا الكلب الثاني المسكين، الله يرحمنا برحمته. شوف مسكين يا حليله. المنطقة جميلة جدا، لكن منطقة خلاص تحطمت تماما. طبعا أوكرانيا كانت من أهم الدول وأهم المصانع والمراكز الاستراتيجية العسكرية الصناعية الحربية في دولة الاتحاد السوفيتي. هذا البلد كان بلد مهم جدا الاتحاد السوفيتي، في كذا مدينة، منها مدينة تشيرنوبل اللي حصل فيها الانفجار. مدن فعليا استراتيجية عسكريا استخباراتيا، مثل مدينة دنيبروبتروفسك، مدينة تشيرنوبل، وكذا مدينة ثانية. كان الاتحاد السوفيتي يعدها من أهم الدول الأساسية للاتحاد السوفيتي. قبل 30 سنة 20 سنة 25 سنة أصحابي اللي كانوا عايشين في هذا البلد يقول لي أنا كنت استحالة أدخل على هذه المدن. ليش؟ لأنها مدن مغلقة خاصة بالطبقة المهمة للاتحاد السوفيتي. واليوم الاتحاد السوفيتي تكسر وجاء جيل جديد، تغيرت الدنيا وتغيرت الحياة. هذه المدينة صارت مدينة زيرو، الله يلطف فينا يا رب. في مدينة دنيبروبتروفسك مدينة حيوية يسكنها الكثير من الناس، مدينة مال ومدينة صناعة.